الشهداء هم أكرم من في الدنيا وأنبن بين البشر، ونحن قدمنا الشهداء كله كرمال بلدنا سوريا الحبيب. قدمنا الكثير ونحن على أهبة الاستعداد لتقديم الأكثر من أجل أن يبقى العلم السوري مرفرفا فوق أعلى القمم. نحن قدمنا شهداء وراح نقدم شهداء أكثر، وسوريا تستاهل أكثر. شهداءنا مشاعر النور، نحن قدمنا شهداء في سوريا وراح نظل نقدم شهداء، ونحن كنا مشاريع شهادة لأن الأرض تحتاج دم وتراب البلد تحتاج دم، وإن شاء الله كلها تنسير على الخطى، وطبعا البلد بلدنا وإن شاء الله ندافع عنه بكل ما أتينا من قوة. زرعنا أشجار، أولادنا هني أشجار بهذا البلد، ومستحيل تنقطع أو تنشال. دمت أولادنا سقوا أرض سوريا، سوريا الحبيبي اللي نحن منفتخر فيها. بتمنى يعني كل إنسان عنده أمني، قلت له إيه، قال بتمنى بس إنه يجيبوني ظل غطيلي وظل غطله. الحمد لله اللي تمناه الله عطايا، الحمد لله الله عطاه أكبر نعمة. نحن منقول الحمد لله يطعمنا ما طعمه. الشهداء نسور فوق سما الوطن، هن اللي حموا الوطن وحموا تراب الوطن، اللي استشهدوا وروى دمه في أرض الوطن، حمى الأرض والعرض، هذا ما في شيء بيعادله بالدنيا، هذا قمة القيام نحن نعتبره. الله يرحم كل الشهداء. ذكرى عيد الشهداء بنذكر الناس اللي ضحوا بأرواحهم، اللي بذلوا دمهم في سبيل هالوطن، هذا مفروض يظلوا بذاكرتنا دائما. رحمة الله على شهداء الجيش العربي السوري وشرفاء هالوطن كمان. الله ينصر الجيش العربي السوري. بيضل الشهيد هو رمز كبير للوطن. نترحم على كل شهداء سوريا ونقول هن قدموا كتير الغالي، وما فينا يعني مهما حكينا ما فينا يعني نرسيهم بأي موضوع، لأنه اللي قدموا كتير شيء غالي. رحم الله الشهداء، والله شافي المرضى، وينصر الجيش العربي السوري. يرحم كل شهيد ويصبر امهاتهم ويصبر اباتهم ويصبر نسوانهم، وإلهي ربي رحمة الله عليهم طول عمرهم والزمان. الله يخليهم ويخلينا الجيش العربي ويديمه وينصرنا على البعاد السورية. نقدم أسمى آيات التهاني والتبريكات لشهدائنا، لأهالي شهدائنا، لأمهات شهدائنا. نعظم هذا العمل الكبير، نحن صامدون، سوريا لن تركع ولن نضيع أي قطرة من قطرات دماء شهدائنا الأبرار. قدم زوجي دمه مشان هالوطن، وإن شاء الله بترجع سوريا مثل ما كانت يا رب، بهمة هالجيش وبحب عايد كل الجيش، والله ينصرين وإن شاء الله بترجع سوريا مثل ما كانت يا رب. أنا قدمت ابني فدا الوطن مشان سوريا ترجع مثل ما كانت، وإن شاء الله دمه ودم هالشهداء ما رح يروح هدر، وسوريا منتصرة بعون الله تعالى. وشهداء هم أكرم من في الدنيا وأنبل بني البشر. الله يرحم الشهداء، جميع الشهداء اللي بسوريا، وإحنا معهم مع الوطن. الشهداء هم الذين استطاعوا أن يعني يصنعوا أسمى آيات الحب والفخر لهذه الأمة. بمناسبة عيد الشهداء اللي بتمر علينا، ما بننسى تضحيات شهدائنا على مر التاريخ، وخاصة بهالمرحلة الحالية. الله يرحم كل الشهداء، والله يقدرنا كليتنا نكون شهداء لهالوطن. من وجه التحية لأرواح الشهداء، أرواح اللي يضحوا كرمال الحياة تستمر، وتحية كمان لأبطال الجيش العربي السوري بالميدان، والله يحمي جميع الشباب اللي هلا بالمعارك.